Hello guys، يعني مقشبين شفافي بشكل مش طبيعي، هاي كلها هيك مقشبة. كل شوي بحط مرطب للشفاف، ما بعرف ليه. وجمعة مباركة. حنعمل skin care. عندي فيديو هيك زختور بدي اعمله، فبدنا كمان نرجع نظبط وجهنا. امبارح كترت make up بلا ما احس، ما بعرف يمكن لان حطيت كذا شي ك blush، فكنت عم حاول جرب الالوان اللي جبتهم. ايه كلهم. ليش كترين مكياج؟ دغري انتبهوا لي، يحبوني طبيعية. خلص اليوم حاعمل make up super رايق وهيك مهضوم يعني، بس انه شوي ما حكتر. عن جد ليه ما بيلبق بس واحد يكتر make up؟ في ناس بتلبق لهم كتير القوة، في ناس بتلبق لهم الخفيف. ما شاء الله شعري كتير عبيان، ما شاء الله ما شاء الله بلا حسد. حممت جسمي، شعري ما حممته لانه حاطه عليه قصص وما بيسوى اصلا تحمموا شعركم كل يوم ليكن لمعة. قشطة. وعملت له ليس هيك vitamin C. في بكره يمكن ينزلوا صور، هدول الصور تخيلوا اني صورتهم اكثر من 6 اشهر او 7 اشهر، لا اقل، لا شي 6 اشهر ونو، لا يمكن 5 اشهر. ايه من شي 5 اشهر انا صورت هول الصور تقريبا، ما هيك والله ما بعرف، بس انه صار لهم اشهر. Okay، لانه هالفترة يون شوي مشغول، بس قال لي انه قريبا حنبلش كم شغلة، بس قلت انه عندي صور، so ليه ما بنزلهم؟ بس ما في فيديو، بعمل فيديو الي بالبيت وبنزلكم الصور هوليك. كانت فكرة يوني هول الصور، بس حبيتها للفكرة. شو بحب من هون هيك guys، تحسوا شي عم يطق هون. هاليومين شايفتكم كثير مبسوطين اني عم بفتح live. خلص okay بصير بفتح بالنهار نص ساعة، لان انا شخص ما كتير بحب ضل قاعدة هيك. انا شخص حرك يعني، يعني عندي فرط حركة مش بايدي، يعني بضل بدي اتحرك حتى لو ما عملت شي بهالحركة، بس انه على القليل عم بمشي، عم بتحرك، عم بروح واجي. عرفتوا عندي مشكلة بهذا الشيء، انا بحس انه الكل بيعرفها او في منكم بيعرفها. بسم الله فيش يتحرك مع الاغراض هون. Okay so اليوم كمان حافتح live هيك شي نص ساعة، حصير نزلكم videos وهيك، بس للاسف انا ما عم بقدر كتير استحكم بخصوص غرفتي، يعني ما عم بقدر اكون مرتاحة بخصوص غرفة الثياب، لانه اول شي مش كلها كلها بدي بينها، عبالي ارجيكم شي خلص شي مميز يكون بالفيديو، على الاقل انتم شفتوها هيك okay، بس في قصص بعد مميزة كتير عرفتوا، حتى كيف عاملة الاغراض وهيك، بس انه ما بعرف، في شغلة مش خالصة وما بحس انه فيني يعني بين هيك شي، انه بعد شي مش خالص وقاعدة عم بتصور، ولا هيك عم تشوفوني ماني كتير مرتاحة بالتصوير، عرفتوا كيف؟ ف yes، oh my God، هاي my favorite، هاي هيك هون. اللي عنده jawline حيحس الشعور هون. Wow. كتير حلو. Okay، وهاي هيك. أكتر شي بكرهه، يعني ما بتشوفوني غير انه بس اتحرك بعمل هيك او شي. بعرف انكم شايفينها، بس انه كتير بكرهها. بعدين حتروحي تحلي عني. انا شكلي حاشتري مرطبات الدنيا كلها، جرب هذا المرطب. كتير كتير مقشرين شفافي بشكل بخوف. يعني هون ما بعرف اذا مبين عليكم هون هيك، هاي كلها بس المقشبة يعني. Oh my God، شو طيبة. إيه، ما في كان عندي ملاقة انا لهول القصص. دقيقة. بس ما تكونوا ضايعين. هي عندي هذه الملعقة. شو ناعم، كثير طيبة والله طيبة. فيكن تاكلوها هيدا. Okay، هلا ايش؟ هدول بعدهم مسكرين. خلاص هو حصير استخدمهم لان هلا مقشبين شفايفي. Okay، هلا حنبلش بالكريم. بدي ارجع انزل على البحر، وانا وسالي كمان على اساس نلتقى اليوم، بس هي نزلت على بيروت وهيك يعني، so ما قدرنا. بس اكيد هالكم يوم بدي التقي معها ونعمل activities كتير حلوه، بعدين حتعرفوا شنو هي. Okay، perfume هاي كتير حبيتها. وهلا لشعراتنا في عنا هون اثنين. انا مشطتهم طبعا. امبارح حطيت عنبر، هيدا الشي بيسطل، اليوم حنحط منه كمان. يا ريت فيها توصل للريحة عن جد، كتير طيبة. وأنا كتير بحب ال hair mist، body mist، كل شي كل شي خاصه بهيك قصص. هيك بنكون خلصنا كل شي و bye.